إذا أصبت بعدوى السعال أو الزكام فهذا ما سيفعله الجسم كردة فعل دفاعية. لنتعرف أكثر تابعونا حتى نهاية الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك، ويلا نبدأ. هنا عندما تتعرض لعدوى الجهاز التنفسي فمن المؤكد إصابتك بالالتهاب، والذي يعتبر علامة على استجابة الجسم الطبيعية للعدوى. فعند الإصابة بأي مرض يتحرك الجهاز المناعي ويبدأ بالدفاع عنك، ثم يقوم الجسم بإحداث آليات بشكل طبيعي تعرف بالسعال والزكام. تحدث هذه الآليات من أجل التخلص من تلك العدوى والأجسام القريبة. فالسعال هنا هي عملية طبيعية تحدث بفعل تحفيز من الدماغ، الغرض منها إخراج أي جسم قريب داخل الرئتين. أما الزكام هي عدوى جعلت الأوعية الدموية في الأنف تتوسع من أجل إمدادات التروية الدموية، مما يزيد الاحتقان والحكة والإحمرار. هناك بعض الأدوية التي قد تعمل على تخفيف وتهدئة تلك الأعراض المرضية. في البداية سنتحدث عن مضادات الاحتقان الأنفية. يعمل هذا النوع من الأدوية على إزالة الانسداد من الأنف عن طريق تضييق الأوعية الدموية الأنفية، مثل دواء الأسيدوفيدراين. ثانياً، أدوية السعال والبلغم. هناك آليتين للقضاء على السعال أو التخفيف منه، وهي إما مركزياً أي تثبيط مراكز السعال الموجودة في الدماغ، وهذه الأدوية تستخدم للسعال الجاف مثل دواء الديكستروميثورفان أو الكودائين. أما الآلية الأخرى هي إذابة وتفتيت البلغم وتكسيره إلى ألياف مخاطية، مما يجعل البلغم أرق وأقل لزوجة، وبالتالي يسهل خروجه ثم يهدئ السعال. ومن الأمثلة على تلك الأدوية مثال دواء الجوايفنيسين والأمبروكسول والبروماكسين، وهذه الأدوية تستخدم للسعال المصحوب بالبلغم. السؤال هنا: ماذا سيحصل إذا تم استخدام أدوية السعال الجاف لشخص مصاب بالسعلة المصحوبة بالبلغم والعكس؟ إذا كنتم تعرفون الإجابة اكتبوها في التعليقات، وسنتابع كل أسئلتكم واستفساراتكم في التعليقات. إلى هنا قد يكون وصلنا إلى الختام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.